يا با عباك والله كرات من شعري هكذا، راني حاب نربيه. ربي روحك ومن بعد ربي شعرك. واش يما واش طيبتي؟ انا حطيت لك فوق الطابله، روح تاكل يا الحمار. يا مرا سمحي لي بصح انت ما تفهميش، شحال من خطره نقول لك ما تعيطيلوش باسمو في الدار. الباغون. واش وليدي عطاو لكم les notes؟ شوف با ديت 15 في ال maths et 17 في الفرونسي. وشحال ديت في الاسلامية؟ ديت زوج. اسمح لي وليدي بصح انا normalement لازم تعاود تدخل الاسلام. الحمد لله. واش يا راجل ما تقوليش رحمك الله، كي اليوم ان شاء الله نهار تموتي هكا ونتهنى منك نقولها لك. واش يا راجل ما جبتليش cadeau اليوم؟ علاه واش كاين اليوم؟ ياك اليوم le 14 فيفري عيد الحب، وجميع واحد يحب وحده يدير لها cadeau. انت شكون قال لك بلي نحبك؟